السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. شهيد مواطن جزائري يرد على من ينتقد الكوتش جمال بلماضي. تابعوا معنا هذا الفيديو. Bon، السلام عليكم حوتي، معكم جلال ونور تكهنة كرة القدم دائما وابدا. عملنا باللي السير راح يديمسيوني بالماضي، ما عملناش est-ce que اخبار السير ولا لا. المهم هو السير راح يديمسيوني. شوف، نعطيك انا هدرة برك يا اخويا وتفكرها مليح. انا كي نقول لك فسر بالمنطق يعني فسر بالمنطق. قبل ما تروح تجيب هيرفي رونار ولا تجيب حتى زين الدين زيدان ولا تجيب جوارديولا ولا تجيب حتى مورينيو دركا وحسيبوه من لا روما، قبل ما تروح تجيب هذا les entraîneurs وتشقي الرجاله اللي يجيو باه يديفونديو لك بلادك، parce que ما بقيتيش تلقى راجل كيما جمال بالماضي. روح قوي روحك في la CAF وروح رجع حتى سعدان، حتى بسعدان تربح، فهمتي؟ وروح قوي روحك في la CAF. المروكو عنده 18 عضو، هذاك الاقزع وش حاكم ولا ما عبالكمش ولا تبعوا على النية انتم. انا نقول لك بلي كم قاعدين تبعوا على النية. الاقجع رئيس الرابطة، رئيس كرة القدم المغربية، رئيس الجامعة، وهو مدير المالية في la CAF، كيف ما يخدموش les arbitrages؟ Est-ce que البارح شفتوا باللي عندنا les pénaltys وعندنا حقنا ما ديناهش ولا لا؟ عندنا حق كبير، بس ما تحبوش الراجل. تحكيو على بالماضي او نفس الخطه او نفس الخطه. شوف الصحافه العار كيف توصل لكم ال message، توليو تكرهوا ولد بلادكم. عاد يقولوا لك نفس الخطه، انفاقوا لك. هاو بدل البارح، بدل ولا ما بدلش؟ هاو بدل، هاو بدل مسكين، ما لعبش محرز، ما لعبش، هاو لعب بالرحمه ولعب لعب ادم والناس، عرفت نقول بالرحمه ربي يذكره بالخير. هاو لعب ادم والناس وعموره وما لعبش بالطلب، ولعب بوداوي اللي تبكيو عليه. ها مبانو مهابل في ال terrain. قول وتتحركوا، تحركوا كي دخلوا les anciens تحركت وجاونا صح les pénaltys. هاو عليه نقول لك او قاوي جمال بالماضي، بصح ما لقاش الراجل اللي يمشي معاه، parce que ولفتوا l'importation. قلتها لكم البارح في الفيديو، تحبوا حوايج فرنسا وتحبوا les entraîneurs étrangers. ايه قبل ما تروح تجيب entraîneur étranger يحب ولد بلادك الصح. انا je préfère واحد جزائري حر اللي يطلع لي الجزائر، ما يطلعهاش واحد فرنسي. Parce que غير كيف اللي يحكيو عليه يقول لك هو يقرا عنده زيدان ويقرا عنده هذوك كل جاوب يحطموا الكرة الجزائرية، فهمتي؟ أنا بنقول لك أنا نعطيك الواقع، أنا ما نكذبش عليك. هاو نفرضوا راح جمال بالماضي، وش ربحتوا صحافة العار؟ أمين أكساس يقول لهم لا خسرنا contre موريتانيا نحبسوا ال football. وعلاه؟ وعلاه تحبس ال football؟ وعلاه؟ ولا توصلوا les messages للشعب اللي ما يفهمش البالون، توصلوا بلي الجزائري مكان مكان او كنا نخسروا نهاية العالم، مش نهاية العالم. وعلاه؟ لكن كنتوا تروحوا premier tour تروحوا مش فيتيش اكساس 2006 كاش ما رحتوا Coupe d'Afrique، ها 2008 كاش ما رحتوا، هكا كنت تتفرجوا على مصر كيما تروح تهز الالقاب. ها دركا وليتي تقول لهم لا خسرنا. وش عندك القاب انت امين اكساس؟ وش عندك؟ عندك 3 des Coupes d'Afrique، عندك 3 Coupes du monde، وش عندك؟ ما عندك حتى شيء. ما تحكيش على البالون، فهمتي؟ تحكي على سيدك او سيدك جمال بالماضي، هو رجل ونص و25، parce que ما تحبوش الراجل. C'est pour ça اي واحد درك حتى في الشركات تصرى هذه، تلقى واحد راجل تلقى الناس الكل يكرهوه، تلقى واحد محبوب في الشركة اعرفوا بلي قواد، parce que الراجل ما يعيشش صحيبي، فهمتي؟ جايني واحد البارح يقول لي يا بونورة ما بقيتيش تبلي في التيك توك. قلت له علاه؟ قال لي يعودوا يحسبونا، عما يحسبونا. انا انسان زوالي عايش في عنابه الزوالي، الرب اللي يعلم بيا. مروكي راح يحسب لي، ها. يجي واحد مصري راح يسمع بيا، ما يسمعوش بيا، يسمعوا بيا غير ولاد بلادي، يسمعوا فيا غير ولاد بلادي. انا نشكر اي واحد commenté لي، سواء بال positif ولا بال négatif، normal نحترم الناس الكل، فهمتي؟ نحترم الناس الكل ونحب الناس الكل، انا قلبي مليح انا، فهمتي؟ ما نخاف من حتى واحد اول حاجة، وما نحسب لحتى واحد، فهمتي؟ حنا كل خاوه على وجه ربي، حنا كل ولاد الجزائر الحرة. تعرف شو معناتها الجزائر الحرة؟ قليل اللي يفهمها الجزائر الحرة، فهمتي؟ حنا ولاد الشهداء، حنا ما نخافوا من حتى واحد. حسبونا parce que راه كف في يديهم، parce que شافوك راجل وعندك رجال يديفونديوك حطموك. يعني ديما نقولها لكم، وارجع les vidéos تاعي الاولين، اني مش منافق، نقول لك اعطيني arbitre correct نعفسوهم الكل. انت عندك 7 بيناتيات، وينو حقك؟ وليد صادي وش حابون يدير وليد صادي وجديد وليد صادي؟ انا قاعد نقول لك قبل ما تروح تشقي الرجال، quel que soit رونار ولا ريفاتش ولا حيدلوزيتش، راكم تحبوا l'importation. قلت لكم راكم شعب تحبوا l'importation، فهمتي؟ تحبوا الحوايج تاع فرنسا و les entraîneurs يهضروا بالفرنسي تحبوها، عندكم عقليتكم كيما هكا. كنت تروح تشري تلقى منتوج جزائري حر، وتلقى منتوج ايطالي ولا فرنسي، تقول بابا بابا هذا ما تاعنا ما يصلحوش، هم الاخرين يصلحوا، وانت تاعك اللي يصلحوا، فهمتي؟ parce que واحد ما راح يديفوندي الجزائر وراح يحب بلادك ويبكي على الاعلام كيما ولد الجزائر الحرة، فهمتي؟ انا غالب ما تحبوش الراجل، c'est pour ça تصرى بي، وتصرى في جميع الميادين، تصرى في جميع الميادين. روح خدم مخك دوك تلقى جلال بونور عنده الحق، وتجي وتقول والله يا جلال كلامك صواب، parce que نعطيك الحق. قبل ما تروحوا تشقيو les entraîneurs وتجيبوهم، روحوا قويوا رواحكم في la CAF الساعة، وروحوا ديروا 18 عضو وتعودوا متمكنين في la CAF، وتم حكيو على les entraîneurs. المهم جمال بالماضي ربي باقي عليك السر، وتبقى في عيني ديما كبير وديما راجل صحيبي. تهلاو في رواحكم ياسر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.